اخوان، السلام عليكم ومرحبا بكم في الفيديو جديد، فيديو تعليمي. كيف ما شفتوا في العنوان تاع الفيديو، كيفاش تخرج شهادة السكنة بلا ما تمشي للبلدية او لا l'ayuntamiento. هذا الفيديو خاص بالناس تاع فالنسيا، وبالضبط في مدينة فالنسيا، ماشي في ال pueblos، ماشي في النواحي، بحكم انا مسجل في مدينة فالنسيا وتنخرجها دائما بلا ما نحتاج نديبلاصا، كنخرجها غير من التليفون، يا اما كتوصلني عن طريق البريد الالكتروني اللي هو الايميل، او لا توصلني عن طريق برا، عن طريق الكارطه حتى العنوان تاع الدار. كتوصل في 24 ساعة حتى ل 48 ساعه، وفي بعض الاحيان تتوصل في نفس النهار. هذا الفيديو خاص بالناس اللي ما تعرفوش واللي ما عارفينش هذه المعلومه. الناس اللي عارفينها الله يسهل عليكم، تبعوا معايا الفيديو. غادي نخلي لكم ال lien باش تدخلوا مباشرة ال página ديال l'ayuntamiento ديال فالنسيا، وغتبعوا معايا خطوة بخطوة كيفاش كنستخرجها. طريقه سهلة ما تحتاج بزاف العناء، دقيقة 2 دقائق هي عندك شهادة السكنه. نبداو على بركة الله. اول حاجة، التليفون ديالك اولا في ال PC ديالك، غادي تدخل المتصفح جوجل كروم وغادي تكتب empadronamiento فالنسيا، وغيخرج لك اول رابط هو هذا certificado de padrón. غادي نوركو عليه، غتخرج لينا على هذا الشكل. غادي ننزلو لتحت، غيخرج لينا هذا الشيء هذا، غادي نحاولوا نعمروه. ما كاين حتى شي صعوبة في هذا الشيء، ساهل نعمرو. باش ما نطولش الفيديو انا غادي نعمرو، ولكن نشرح لكم هذه النقطة هذه اللي مهمة بزاف. شهادة السكنة فيها بزاف les tipos، فيها certificado familiar، وفيها certificado individual، وفيها certificado individual histórico، وفيها certificado vivienda. انت غتختار tipo اللي بغيتي، صافي، وكتعمر المعلومات، الايميل، وهاد النقطة حتى هي مهمه، ها هي selecciona una forma de envío. كيف ما قلت لكم قبل، كاينين جوج تيبوات تاع ال envío، كاين في الايميل وكاين في الدار directe كتوصل لك كارطه. كيف ما قلت لكم، انا كنطلب هذه ايميل عن طريق الايميل. قبل كنت كنديرها باش توصلني للدار، دابا غير عن طريق الايميل كتوصلك PDF، صافي. كتعمر، كدير هاد elegido، كدير enviar. Une fois كدير enviar، صافي، كيف قلت لكم 24 ساعة حتى 48 ساعه، وبعض المرات قبل من 48 ساعة كتكون عندك شهادة السكنة في الايميل ديالك، او لا عن طريق برا كتوصلك حتى للدار. وهذا الشيء اللي كاين في هذا الفيديو. وباش نطول عليكم الفيديو، اللي احتاج، اللي ما عرفش واحتاج نخرجها ليه، ما كاين حتى شي مشكل، يتواصل معايا. غادي نخلي ليه الانستغرام كيفاش يتواصل معايا. وهادشي اللي كاين، هادشي في سبيل الله. كنحاول نبارطاجي معكم المعلومة اللي تنعرف، ما كنحاولش نبارطاجي اي حاجة كيف ما كيديروا بزاف الناس غير باش يديروا فيديو. كنحاول نبارطاجي الحاجة اللي دزت منها انا واللي déjà عارفها، وهادشي اللي كاين. تحياتي لكم، وما تنساوناش من الدعاء ديالكم، وشكرا جزيلا على المتابعه. السلام عليكم.